السلام عليكم الشباب، كلشي مزيان، اموركم هانيه بخير. اليوم عندنا افطار في مركز دار الحياة التابع لمؤسسة لاله سلمى لعلاج مرضى السرطان. المهم كما كتشوفوا دار الحياة هي هذه. دار الحياة هي واحد بحال شكل فيلا فيها des chambres بخصوص الناس مرضى السرطان اللي تكونوا ساكنين بعيد على الديور ديالهم، تكونوا تيتبعوا العلاج ديالهم هنايا. المتطوعين كيوجدوا في الفطور. زكريا تا هو من المتطوعين ديال la fondation لاله سلمى، تيوجد في الحوت. المهم دابا حنا كنوجدوا في الفطور. بسم الله. تحية للشباب les bénévoles. كيما تيقول لك نديرو هادي نديرو هادي، هو راه تبارك الله شاف ولا وجد لهم الحوت هنايا. شكون؟ امين؟ آه، شوف شوف امين. التكاري. التكاري. تبارك الله، شوف ما شاء الله الشاف المعلم. الشاف التكاري. كيف قلت لكم دار الحياة هي تابعة لمؤسسة لاله سلمى، ياك؟ كيكونوا قاعدين فيها les patients اللي مرض بالسرطان في الفترة ديال العلاج ديالهم. على هذيك حطيت لكم واحد story على اساس بالنسبة للناس اللي بغاو يتطوعوا مع مؤسسة لاله سلمى. ان شاء الله انا غادي نحط لكم واحد الفيديو على الطريقة كيفاش ت postuler ليهم والمراحل اللي كيكونوا من بعد ان شاء الله. تبارك الله، ويلي ويلي. السي امين تبارك الله. الشاف اللي كاين ان شاء الله. البلاصة هذه ديال هنا فين كيفطروا وفين كياكلوا، هنا الكوزينة. بالنسبة للفطور هو كالتالي، شي توفر الحمد لله.